ضيفنا في هذه الحلقة هو فيلسوف كبير ذو جودة وأصالة. إنه الفيلسوف فريدريك نيتشه الألماني. ولد فريدريك نيتشه في عام 1844 15 أكتوبر، ونشأ في بروسيا. والد نيتشه هو كارل لودفيغ نيتشه. توفي والد نيتشه في عام 1849 بسبب مرض في المخ، وانتقلت الأسرة بعد ذلك إلى نورنبورغ، حيث عاشوا مع جدة نيتشه وأختها الغير متزوجة لوالده. بعد وفاة جدة نيتشه في عام 1856 انتقلت العائلة بعد ذلك إلى منزلهم الخاص. بدأت حياة نيتشه المهنية في دراسة فقه اللغة الكلاسيكية قبل أن يتحول إلى الفلسفة بعمر 24. أصبح أستاذ لغة في جامعة بازل في عام 1869، حتى استقال في عام 1879 بسبب المشاكل الصحية التي ابتلي بها معظم حياته، وأكمل العقد التالي من عمره في تأليف أهم كتبه. وفي عام 1889 في سن 24 عانى من انهيار وفقدان لكامل قواه العقلية، وعاش سنواته الأخيرة في رعاية والدته وشقيقته حتى توفي في عام 1900. وكان نيتشه من أبرز الممهدين لعلم النفس، وكان عالم لغويات متميز. كتب نصوصا وكتبا نقدية حول الدين والأخلاق والنفعية والفلسفة المعاصرة المادية والمثالية الألمانية، وكتب في الرومانسية الألمانية والحداثة أيضا بلغة ألمانية بارعة، يعد من بين الفلاسفة الأكثر شيوعا وتداولا بين القراء. وكان نيتشه يعيش على معاشه التقاعدي الذي يأخذه ويأخذ بعضهم من الأصدقاء، وكان يسافر كثيرا لغرض الوصول إلى مناخات مناسبة لصحته الجسدية. وعاش حتى عام 1889 كمؤلف مستقل في دول مختلفة. أمضى العديد من الصيف في سيلس ماريا بالقرب من سانت مورتيز في سويسرا، وأمضى الشتاء في مدن جنوا ورابالو وتورين الإيطالية ومدينة نيس الفرنسية. وفي عام 1881 عندما احتلت فرنسا تونس خطط للسفر إلى تونس لمشاهدة أوروبا من الخارج، ولكنه تخلى عن هذه الفكرة لاحقا ربما لأسباب صحية. ويعود نيتشه من حين إلى آخر إلى نورنبورغ لزيارة عائلته، وخاصة خلال هذا الوقت الذي كان فيه هو وأخته قد كرروا فترات الصراع والمصالحة المستمرة. وفي 1889 عانى نيتشه من انهيار عقلي، اقترب منه 2 من رجال الشرطة بعد أن تسبب في اضطرابات عامة في شوارع تورين. وما حدث لا يزال مجهولا، لكن حكاية تكررت في كثير من الأحيان بعد وقت قصير من وفاته تنص على أن نيتشه شهد جلد حصان في الطرف الآخر من ساحة كارلو ألبرتو، وركض إلى الحصان وألقى ذراعيه حول رقبته لحمايته، ثم سقط على الأرض. ولنلقي الآن نظرة على أهم أفكار نيتشه. القوة والإرادة. أحد العناصر الأساسية في نظرة نيتشه الفلسفية هي إرادة القوة، والتي أكد أنها توفر أساسا لفهم السلوك البشري أكثر من التفسيرات المتنافسة، مثل تلك القائمة على الضغط من أجل التكييف أو البقاء. على هذا النحو وفقا لنيتشه فإن الدافع إلى الحفظ يظهر على أنه الدافع الرئيسي لسلوك الإنسان أو الحيوان فقط في الاستثناءات، حيث أن الحالة العامة للحياة ليست حالة صراع من أجل الوجود في كثير من الأحيان، بل الحفاظ على الذات هو نتيجة إرادة الكائن لممارسة قوته على الآخرين وعلى العالم الخارجي. وهنا أساء أحد تلاميذ نيتشه وهو أدولف هتلر إساءة استخدام مصطلح القوة التي استخدمها نيتشه، على الرغم من أن نيتشه قد تم تصويره بشكل خاطئ باعتباره سلفا للنازية، إلى أنه انتقد معاداة السامية والقومية الجرمانية. موت الإله لنيتشه. قال نيتشه: لقد مات الإله ونحن الذي قتلناه. ادعى نيتشه أن موت الإله سيؤدي في النهاية إلى فقدان أي منظور عالمي للأشياء وأي إحساس متماسك بالحقيقة الموضوعية. رفض نيتشه فكرة الواقع الموضوعي بحجة أن المعرفة مشروطة بالنسبة لوجهات النظر أو اهتمامات المتنوعة، وهذا يؤدي إلى إعادة تقييم مستمر للقواعد، أي تلك الخاصة بالفلسفة والمنهج العلمي وما إلى ذلك، وفقا لظروف وجهات النظر الفردية. اكتسب هذا الرأي اسما، أي المنظورية. الإنسان السوبرمان، الإنسان المتفوق. سوبرمان الذي ابتكره نيتشه هو الإنسان المتفوق الذي يبرر وجود الجنس البشري، والسوبرمان
هو مصطلح استخدمه فريدريك نيتشه بشكل كبير، ولن يكون هذا الرجل المتفوق نتاج تطور طويل، بالأحرى سيظهر عندما يسيطر أي رجل لديه إمكانيات فائقة على نفسه تماما ويتخلص من أخلاق القطيع المسيحية التقليدية والدينية ليخلق قيمه الخاصة المتجدرة تماما في الحياة على هذه الأرض. لم يكن نيتشه يتوقع الرجل الخارق الوحشي للنازيين الألمان كما حدث من خلال استخدامهم لتعاليمه بطريقة خاطئة. ومن كتابات نيتشه حول السوبرمان الذي تقول: أعلمك السوبرمان، الإنسان شيء يجب تجاوزه، ماذا فعلت لتجاوز هذا الإنسان؟ لقد خلقت جميع الكائنات حتى الآن شيئا ما وراء نفسها، وأنتم تريدون أن تكونوا منحذرا من هذا المد العظيم وتفضلون العودة إلى الوحش على تجاوز الإنسان. أنا أعلمكم السوبرمان. سوبرمان هو معنى الأرض، دع إرادتك تقول يجب أن يكون السوبرمان هو معنى الأرض. أستحضر لكم يا إخوتي أن تظلوا صادقين مع الأرض، ولا تصدقوا أولئك الذين يتحدثون إليكم عن الآمال الفائقة، هم السموم سواء كانوا يعرفون ذلك أم لا. محتقرين الحياة هم أنفسهم، فاسدين ومسمومون، والذين تعبت منهم الأرض فابتعدوا عنهم. ذات مرة كان التجديف على الله أعظم تجديف، وأما الله فقد مات، ومعه أيضا هؤلاء المجدفون. التجديف على الأرض هو الآن أفظع خطيئة، وتقدير قلب المجهول أعلى من معنى الأرض. ويقول أيضا نيتشه في 1000 هدف ل1000 شعب في كتابه أيضا: هكذا تكلم زرادشت. أعلن نيتشه أن جدول القيم معلق فوق كل شخص عظيم، وأشار إلى أن المشترك بين الشعوب هو التقدير وخلق القيم حتى لو اختلفت القيم من شخص إلى آخر. أكد نيتشه أن ما جعل الناس عظماء لم يكن محتوى معتقداتهم بل فعل التقييم، وبالتالي فإن القيم التي يسعى المجتمع إلى التعبير عنها هي ليست بنفس أهمية الإرادة الجماعية لرؤية تلك القيم تتحقق. إن الإرادة أكثر أهمية من ميزة الهدف نفسه بحسب نيتشه. ويقول زرادشت: لقد تم تحقيق 1000 هدف حتى الآن، لأن هنالك 1000 شعب، فقد نيرت 1000 رقبة وما زالت مفقودة. الهدف الوحيد مفقود، لا تزال الإنسانية بلا هدف. نقد الفلاسفة. ومن بين نقده للفلسفة التقليدية لكانت وديكارت وأفلاطون فيما وراء الخير والشر، هاجم نيتشه الشيء في حد ذاته وانتقد ديكارت في مقولته أنا أفكر إذا أنا موجود كمعتقدات غير قابلة للدحض مبنية على قبول ساذج للمفاهيم السابقة والمغالطات. العبودية. رأى نيتشه أن أخلاق العبيد متشائمة وخائفة، وظهرت قيمها لتحسين الإدراك الذاتي للعبيد. لقد ربط أخلاق العبيد بالتقاليد اليهودية والمسيحية لأنها ولدت من نشأة العبيد. جادل نيتشه بأن فكرة المساواة سمحت للعبيد بالتغلب على ظروفهم الخاصة دون ازدراء أنفسهم من خلال إنكار اللامساواة المتأصلة في الناس في النجاح والقوة والجمال والذكاء. الأخلاق السائدة. وعى نيتشه الأشخاص الاستثنائيين إلى عدم الشعور بالخجل في مواجهة الأخلاق المفترضة للجميع، والتي يعتبرها ضارة بازدهار الأشخاص الاستثنائيين، لكنه حذر من أن الأخلاق في حد ذاتها ليست سيئة، إنه جيد للجماهير ويجب تركها لهم. من ناحية أخرى يجب على الأشخاص الاستثنائيين اتباع قانونهم الداخلي. الإيمان المسيحي. ادعى نيتشه أن الإيمان المسيحي كما يمارس لم يكن تمثيلا صحيحا لتعاليم السيد المسيح، لأنه أجبر الناس على الإيمان فقط بطريقة السيد المسيح، ولكنه ليس التصرف كما فعل يسوع نفسه أي السيد المسيح على وجه الخصوص. مثاله في رفض الحكم على الناس، وهو ما فعله المسيحيون باستمرار. وأدان المسيحيون المؤسسة لتأكيدها على أخلاق الشفقة التي تفرض مرضا متأصلا في المجتمع. الأخلاق. نيتشه وصف تأسيس النظم الأخلاقية القائمة على الفصل بين الخير والشر بأنه خطأ كارثي، وأراد الشروع في إعادة تقييم قيم العالم المسيحي، وأشار إلى رغبته في إيجاد مصدر جديد أكثر طبيعية للقيمة في الدوافع الحيوية للحياة نفسها. البوذية الغريبة. أحد ردود الفعل هذه على فقدان المعنى هو ما أسماه نيتشه العدمية السلبية، والتي أدركها في فلسفة شوبنهاور المتشائمة. تدعو عقيدة شوبنهاور التي أشار إليها نيتشه أيضا باسم البوذية الغريبة إلى فصل المرء عن الإرادة والرغبات لتقليل المعاناة. وصف نيتشه هذا الموقف الزاهد بأنه إرادة للعدم. تبتعد الحياة عن نفسها حيث لا يوجد شيء ذو قيمة يمكن العثور عليه في العالم. هذا الابتعاد من كل قيمة في العالم هو سمة من سمات العدم. نقد الميتافيزيقيا.
انتقد نيتشه بدقة الميتافيزيقيا بإدراج إرادة القوة في العالم المادي، فإنه ببساطة سيؤسس ميتافيزيقيا جديدة بخلاف القول المأثور فيما وراء الخير والشر. الكون والأحداث. يقترح نيتشه أن الكون يتكرر عبر الزمان والمكان اللانهائي، وأن الإصدارات المختلفة من الأحداث التي حدثت في الماضي قد تحدث مرة أخرى، وبالتالي كل التكوينات التي كانت موجودة سابقا على هذه الأرض يجب أن تلتقي حتى الآن. ومع كل تكرار الأحداث هو الأمل في اكتساب بعض المعرفة أو الوعي لتحسين الفرد، وبالتالي سيحدث يوما ما أن يولد الرجل مرة أخرى مثلي تماما وستولد امرأة تماما مثل مريم، فقط من المأمول أن يكون رأس هذا الرجل أقل حماقة. ثقافة المجتمع الحديث. كان لدى فريدريك نيتشه نظرة متشائمة للمجتمع الحديث وثقافته. كان يعتقد أن الصحافة والثقافة الجماهيرية أدت إلى التوافق وأدت إلى التوسط، وأن الافتقار إلى التقدم الفكري أدى إلى تدهور الجنس البشري. في رأيه سيكون بعض الناس قادرين على أن يصبحوا أفرادا متفوقين من خلال استخدام قوة الإرادة، من خلال تجاوز الثقافة الجماهيرية القطعية والجماعية. سينتج هؤلاء الأشخاص حينها بشرا أعلى وأكثر إشراقا وأكثر صحة. لقد تناولنا هنا فلسفة فريدريك نيتشه ورأينا وجهات نظره في الأخلاق وفي العدمية، ولكن في الحلقة الأخرى سنلتقي بفيلسوف آخر لكي نشرب معه كوبا من القهوة. إنه الفيلسوف الكبير والمؤسس للتحليل النفسي والمؤسس والمبتكر والذي اكتشف العقل الباطن، إنه سيغموند فرويد.